السلام عليكم الاخوان، بونجور ا توس ا توت، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اون لي كينتي. دونك زينا كما صرات العاده نشوفو كينتي جديد ديال غدا ديمونش لو 26/12/2021 اباري فانسن ا 15h15 في 200,000 ديال الاورو، 2100 متر في لوطوستار، يعني غران بري غدا. دونك كان اليوم صراحه غنصايب لكم فيديوهات شفويا ملي شفت غران بري، ضحيت وقررت انني ندير كتابيا باش يبان داكشي كله واضح وباين. دونك قبل ما نبداو الكينتي ديالنا نبداو ندويو على الكينتي ديال اليوم. بالنسبه للكينتي ديال اليوم كانوا فيه تما عندي 4 ديال النويمرات، منهم 12 اللي مشى طوكار و8 تا هو طوكار و13 و7 تا هما عندنا. دونك هاد الكينتي كان خصو لي شون طوطال يقدر يطيح فيه، مي غتلعب بزاف د لي باس، حيت انا 17 ديما عندي باس في الاخر خرجات عندي صحيحه. خص تزيد معاهم 8 ودير شون طوطال وتزيد 12 وتزيد دونك غادي تشد شي حاجه بالنسبه للعب هكاك. وتا هذيك لا باز اللي عطيتكم نتوما، مثلا لعبتي شون طوطال كانت اليوم 14 بارطون، دونك ما كيتلعبش غالي بزاف، 120 درهم راه غادي ترجعها. بونيس 3 تقريبا دار 100 درهم. هذا هو اللعب اللي كان. دونك بالنسبه للجروب اون لي كينتي فيب ما عندوش الكينتي ديال اليوم. شوفوا ديال غدا، ولكن راه سلسله ديال التألقات، يعني 3 د الكينتيات متابعين كيتحطوا عندكم وكيتشدوا عندنا في جروب اون لي كينتي فيب. دونك راه ما ساهلاش باش تشد 3 متابعين وواحد زقلتيه على نمره، ما يعني راه لعبنا فيه مزيان. داك الان راه ماشي بوحدي اللي ما عنديش، راه جميع الصحافات تقريبا ما لاعبينوش، صوف اللي غادي يشير بالطواكر كاملين وصافي. وهداك الشيء كيخليه يعني اللي غيلعب بزاف ملي كيكون الفلوس وغيبان عندك بنادم اللي يلعب بزاف، راه نزيد الان ونزيد حتى 2 ونزيد كاع دوك الطواكر الكحلين، لان دوك العودان كما قلت لكم امبارح كاين شي وحدين جاريين في العروبيه ما جاريينش في فانسان، يعني هذوك كلهم خصك تحترمهم وتلوحهم. يعني ملي كتحط اللعب انت راه كتحاول تقتصد حتى في الفلوس، داكشي علاش كتسكت لهم. اما الا كانت الفلوس وغادي تلعب صحيح راه غادي تزيدهم. دونك هذاك كينتي كيبقى للنسيان. نشوفوا ديال غدا ان شاء الله. On commençait avec le numéro 1, c'est Erondel CB, l'entraîneur Jean-Michel Baudouin, le driver c'est Eric Raffin, 4e, 2e, 1er, 7e, 5e, 5e. Donc هاد الان كتبقى فيميلا دو 4 ans ديفيري دو 4 خاسرة مع طروة، عندها دقيقة و10 في 9 في الكرونو، من الأحسن لي كرونو ديال لوطوستار غدا، حيت لوطوستار تشوف لي كرونو. مي هنا كاين لي مجارينش عاود في فانسن تا هما راه خصهم يتحترموا ويتلعبوا كورسا غدا كاليفيكاسيون بري داميريك لي كيمشي في 2100 متر. واحد العاود في ويز ما شو ما جاش دابا، واش غيجري في شي كاليفيكاسيون اخرى دونك ما نعرف. دونك هنا الان ما غاديش نقتلو وغادي ناخدو لكم كفافوري. إيريك رافان غدا عنده العود مزيان. Et on continue avec le numéro 2, c'est Havanis, l'entraîneur Bossuit, le jockey c'est Franck Nevar. C'est Femila de 4 ans, déféré de 4, premier, 9e, 2e et 7e. Donc, هاد كتبقى خاسرة مع 1 3 9 و بإيريك رافان ديالها غادي نقتلها، اولا عفوا فرانك نيفار ديالها ما يخلعنيش غدا، سي مور. Et on continue avec le numéro 3, c'est Onik, l'entraîneur Philippe Ayar, le driver c'est Lagadoc, déféré de 4. هذا كيبقى راجل مال de 4 ans, premier, 2e, 3e, premier et 2e. الان اللي خديناها راه فيميل توجور، راه ما كيكونش فيها الثقه لان كي ديسترانسيو مره دائما نتوى ماشي بحال الراجل. هاد الطروه بالنسبه ليا كيبقى عود ممتاز في لوطوستار وكرونو ديالو دقيقه و10 و6. انا غدا غنحطوه هنا في الراس، الا ما غلبوش واحد العود راه غنوصلوا ليه داير 2700 متر. دونك ملي نوصلوا ليه راه غادي نقولها لكم.
Et on continue avec le numéro 4, c'est BPB, l'entraîneur Gossiadoro. Le driver c'est GOP, deuxième, premier, distance c'est premier, premier, deuxième. Donc مال de 4 ans جايب الراني سويدي اد Gossiadoro جايب الكات وجايب 10 غادي سايقو هو. انا يمكن جايب شي واحد اخر الا كان ما نعرف، نقلبو ونشوفو. دونك الكات و 10 هما اللي عندو غدا. 10 غيسوقو هو والكات عطيه الكوب. كوب كيبقى من لي درايفر المزيانين، راه يعني دا شحال تا هو من البري داميريك نيت. دونك هذاك الفايستاين بوربون راه هو اللي كان كيسوقو. دابا شو عند إيريك رافين، يعني هو خدا هاد الكات اللي مال هاد الكات يكون من الخيول الممتازة. دونك بور موا غادي ناخدو. كيبقى غالب 7 14 10 8. دونك غالب لين وحدة اخرى. بالنسبة لي هاد الكات غنلعبو كا اوتسايدر هنا احسن من الديس. Et on continue avec le numéro 5, El Gafel, l'entraîneur Philippe Ayar, le driver c'est David Thomas, quatrième descente c'est sixième, troisième, sixième في la musique ديالو. Donc بالنسبة لي هاد 5 ديفيري بوستيريور مال دو 4 ans راجل تا هو كيبقى في لا لين ديال 1.15. غنقول لكم غدا وغالب العشرة هذا يتلعب. وبالنسبة ليا كطوكار هنايا. Et on continue avec le numéro 6, c'est Hozar de Lendret, le driver Robin, le même driver, le même entraîneur, mâle de 4 ans, en forme, troisième, premier, deuxième. Pour moi كيبقى خاسر مع 3. عنده كرونو تقيل ديال دقيقة و 13 وزيرو هو اللي ما عجبنيش. مي بالنسبة ليا كيبقى في لالين ديال 3 خصو يتلعب وغنلعبو كا اتونسيون هنا، يعني تخسر عليه 12 درهم. راكم عارفين نتوما ولفتو اللعب هاد 8 الاولى عاد هادوك لي في اتونسيون كنزيدوهم ورا الكوفراس. Et on continue avec le numéro 7, c'est Black Flash Bar, l'entraîneur Barrelli, le jockey Saint-Molo, premier, deuxième, cinquième. Asmaïl Tao. Donc premier, deuxième, cinquième, premier, quatrième, deuxième et premier. دونك الاخوان هاد السات بالنسبه هنا بعدا درت واحد الغلط. هذا راه 6 ماشي 7 ماشي 3. فتنا كيصوني خصو اللعب. حنا عطينا اللعب درنا بوز عطينا الكوارت. دونك هاد 6 هنا في اتونسيون. 7 بالنسبه ليا كيبقى خاسر مع الكات ديجا غالب كات 10 9 اي 8 ماشي في الفانسن تا هو كيبقى لا بأس به. غنديرو هنا غنحاولو عاوتاني نعطيو لا باز غدا هاد الصباح حيت كاين نويمرات صراحة بزاف خصهم يتلعبو، يعني نعاونوكم في شي باس. Et on continue avec le numéro 8, c'est Blef Depa, l'entraîneur Ehlert, le jockey Pierre Levisque, 8e, 9e, 2e, descente 2e, premier, déféré des 4. اش قلت لكم الاخوان الكورسه صعيبه. غدا جايين عاودان برانيين حيت كاينه البطوله العالم هذه الكاليفيكاسيون ديالها باش شي غيدابز مع شي. يعني نتا دوك جايين برانيين راه كتقدر واخا كتقتلهم، يعني ما عارفش غيقدروا يديروا في التيران اللي هو فانسن. دونك الويت بالنسبه ليا سي مور. Et on continue avec le numéro 9, c'est Hawker Berry, l'entraîneur Jean-Michel Bazar, le même entraîneur, le même driver, mâle de 4 ans, déféré des 4, 2e, 4e, 8e, 6e, 9e. 9 كيبقى خاسر مع 3 وال1 وال7 وال4 وال10 دقيقة و12 و4 وغالبة عاوتاني 3-1 في الفانسن في لوتوستار. بور موا 9 سيمور بازار ديالو وغنخليه هنا في اتونسيون. يعني هذاك بازار ما تقدرش تعرفوا شنو مخبي لهاد الكاليفيكاسيون.
Et on continue avec le numéro 10, c'est Ben Gueron Jet, l'entraîneur Gossiadoro, le même entraîneur, le même driver, de faire des 4. Donc, خسرنا 4, 5, 7 et 14. أنا خديت ال 4 هو اللي عجبني عنده هو غنقتلو. Et on continue avec le numéro 11, c'est Haiti Island, l'entraîneur Mathieu Abrevard, le jockey le bourgeois, premier, deuxième, distance et cinquième et deuxième. Donc pour moi, داير دقيقة و13 و9 في 38,000 ديال الأورو، سي مور غدا 200,000 ديال الأورو وكرونو ديالو بعيد. Et on continue avec le numéro 12, c'est Sayonara, l'entraîneur Wallin, le jockey Rochard, deuxième, troisième, cinquième et troisième, deuxième, femelle de 4 ans, غالبة ال 15. بالنسبة لي ال 15 من الخيول ممتازة غدا. donc pour moi 12 اللعبة كأوتسايدر هنا. Et on continue avec le numéro 13, Harvest de Bollier, l'entraîneur Desartmel, le jockey Vazar, de faire des 4, 9e, 7e, 2e, 5e et 2e. donc le 14 هنا كيبقى ديجا تا هو مقدي 9 وغالبو وعنده دقيقة و12 و5، يعني أحسن من هاد دقيقة و13 وشي حاجة. donc ال 14 بور موا يقدر يدير 5e بلاص لي مالا وغنلعبو هنا كطوكار pour 5e place. Et on continue avec le numéro 15, c'est Héliade de Gauthier, la famille Gauthier, l'entraîneur Sébastien Garotto, le jockey c'est Guellormene ou le driver, femelle de 4 ans, différé de 4, 4e premier, 4e deuxième, 6e. donc غدا هاد الفيميلات راهم مزيانين. ال15 كيبقى غالبو هالاس هو غالب 5. donc بالنسبة لي هاد لو نيميرو 15 كيبقى فافوري مزيان malgré deuxième poteau يقدر يبلاصي. Et on continue avec le numéro 16, c'est Hokkaido Giel, l'entraîneur d'Ersois, le jockey Alexis Abreva, distance, 5e, 8e, premier, 4e, 2e et 3e. donc 16 كيبقى في لالين خاسر مع 5. هذه هي علاش خديت 9 في اتونسيون. ديجا ضربت 16 وهاد 16 ضارب 6 3 et 1 مي في 2700 متر. غدا عندنا 2100 ما لقيتش عليه شي معلومه صراحه. هادشي اللي لقيت عليه بور موا عاود ما تقدرش تقتلو وتلعب بلا به. كيبقى صحيح في 2700 الا دار 2100 راه يقدر كاع يبلاصي ولا هرب يربح ولا يجي لقدام. بور موا 16 هاد هوكايدو جيال غنلعبو هنا كطوكر 16. Et on continue à terminer avec le numéro 17, Fascination, l'entraîneur Jean-Pierre Desbois, le même entraîneur, le même driver, femelle de 4 ans, 0, 3e, 6e, 2e et 5e في la musique ديال هاد الفيميل اللي غنترمينيو بهاد الكينتي ديالنا. غنخليها لكم في اتونسيون كما كتشوفوا ما قصاش بالسيلو، ما عندي عليها حتى شي معلومه. كدير لوطوستار برا وديال ديبوا وغيديها هو ما تقدرش تجي وتقتلها صراحه. دونك 17 هنا كيبقى مع صحاب اتونسيون. كما قلت لكم غنحاول نعاونكم شويه في لاباز. غادي نعطيكم مي سيليكسيوني جوج نوامر. دونك غنعطيكم لو نيميرو 3 سي هونيك سيليكسيون وغنعطيكم لو نيميرو صراحة عجبني داك الكات ولا الان. دونك الكات غنكتبو هنا، الان راكم سمعتوه. وفق ليا نقول لكم كان معكم جروب اونلي كين تي فيب. ما تنساوش نزيدو داك الواحد هنا يلا ماشي مشكل غدا كرون بري. دونك هادو 3 نويمرات يقدر يكون فيهم الجيم لي غدا وتبعوا لا لين ديالهم. ما بقى ليا نقول لكم كان معكم جروب اونلي كين تي فيب. ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا، بارطاجيو مع صحابكم. بون شونس ا توس ا توت اي ميرسي. الله يعاونكم الاخوه.